فصول الشتاء بتيجي ولازم كل واحد فينا بيصيب بدور البرد والانفلونزا والاعراض المتعارف عليها. النهارده هنعرف ازاي نقوي من مناعتنا، وهنتكلم عن تركيبه رباعيه علشان تعالج دور البرد والانفلونزا وكمان اعراض الكحه. اهلا وسهلا بيكم، يا رب دايما تكونوا في احسن صحه واحسن حال. دور البرد واعراض الانفلونزا معروفه لدى الجميع، من رشح، عطس، زكام، ارتفاع في درجه حراره الجسم. كل ما يتعلق بدور البرد خلاص كلنا عارفينه، وصداع وتكسير الجسم، كل الحاجات دي خلاص بقت بالنسبه لنا اسطمبه واحنا عارفينها. النقطة اللي احنا عايزين نأكد عليها واللي دايما بنحب نتكلم بشكل مستمر علشان نوعي الناس من خطورة المضادات الحيوية اللي بتاخدها عمال على بطال وحقنة البرد المنتشرة. أولا، دور البرد والإنفلونزا عبارة عن عدوى فيروسية، فيرال انفكشن. مش محتاجين نقول المعلومة دي كتير، خلاص المفروض نكون حافظين هذه المعلومة والأساسيات. النقطة الثانية، دور البرد المفروض بنسميه سيلف ليميتنج. يعني ايه سيلف ليميتنج؟ يعني دور بيخف لوحده من غير اي حاجه. طيب، المضاد الحيوي ملوش اي لازمه، حقنه البرد ملهاش اي لازمه، بل بالعكس بنسميها حقنه برد قاتله للمناعه، مدمره للجسم، ليها مشاكل ليس لها حل. اول حاجه، بترفع لك سكر لو مريض سكر، بترفع لك الضغط، مشاكل من هشاشة الجلد وهشاشة بالنسبة لي الجلد لو عملته أو لمسته بأي طريقة مع مرور الوقت واستمرارية استخدام الكورتيكوستيرويد أو الكورتيزونات هيسبب لك هشاشة ورقرقة للجلد، تلاقي الجلد بتاعك قاش. كمان بتعمل الموني فيس اللي هو وشك بينفخ. ليه؟ علشان بيملأ مية تحت الجلد. طيب، لأنه بيعمل حاجة اسمها ووتر ريتنشن، تمام، أو صوديوم ووتر ريتنشن. طيب، النقطة الثانية اللي حابين نتكلم فيها ازاي نقوي مناعتنا ان احنا نقوي فيها ازاي. اولا، الاكل الصحي، ناخد فيتامين سي من كل الوسائل الطبيعية. خد اي مصدر عندك الجوافة، عندك الليمون، البرتقال، كل المصادر الطبيعية خد من فيتامين سي. مش قادر، خد اقراص فيتامين سي، خد الزنك، خده من اللحوم، خده من اي مصادر موجودة. الاهم من ده كله ان انت بتحافظ على المناعة بالاكل الصحي. طيب، اخر حاجة حابين نقول عليها، دور منتشر بقاله فترة بيصيب الكبار والاطفال، ودور بيعدي. النقطة اللي لازم الناس كلها تبقى عارفة ان حضرتك لازم تحصن نفسك لو احد الامراض دي فيك، مريض من امراض مزمنة، حامل، بترضعي، عندك عرضة ودايما حساسية صدر ومشاكل من جيوب أنفية ودايما بتعرض لدور برد كتير، حاول حضرتك تاخد مصل الانفلونزا الموسمي اللي بيعمل حاجتين دايما بنقولهم، هو بيقلل الديوريشن وبيقلل الأعراض. إذا حاجتين مفيش حاجة بتمنعهم ولكن بيقللهم. طيب، آخر حاجة وهي إيه التركيبة اللي بتعالج نزلات البرد والانفلونزا وكمان الكحة الجافة، يعني كحة غير مصحوبة ببلغم. تركيبة كويسة وفي متناول اليد. كمان هنعرف ايه هي نستخدمها وايه دواعي استخدام التركيبة. دواء اسمه كولد اتراكسيا. كولد اتراكسي تركيبة رباعية في 4 مواد فعالة. اول حاجة اللي هي الباراسيتامول، تركيز 500 مللي جرام، ده علشان الصداع وتكسير الجسم ولو في ارتفاع في درجة حرارة الجسم. تاني مادة فعالة وهي الدكسترو ميثورفان هيدروبروميد، تركيز 10 مللي جرام، ده انتي تصف يعني مهدئ للسعال ومهدئ للكحة الجافة اللي هي بدون بلغم. ثالث مادة فعالة وهي الفينايل افرين هيدروكلورايد بتركيز 5 مللي جرام، وده عبارة عن دي كونجست يعني مضاد للاحتقان، خصوصا لو في احتقان في الانف. رابع مادة فعالة وهي الكلوروفينيمرين ميليت بتركيز 2 مللي جرام، وده انتي هيستامينيك فيرست جينيريشن يعني مضاد للحساسية من الجيل الاول.
اذا دي تركيبه رباعيه لعلاج نزلات البرد والانفلونزا، وكمان لو مصاحبه لكحه جافه اي كحه بدون بلغم. بناخد قرص كل 8 ساعات. في البدايه ممكن ناخد قرصين، في حكايه لما يكون الدور شديد بناخد قرص كل 8 ساعات في الحاله الطبيعيه. العلبه فيها 3 شرايط، شريط ب 13 جنيه، العلبه ب 39 جنيه. ده اللي هو الكولد اتراكسي راس لعلاج نزلات البرد والانفلونزا. في كمان ماده لعلاج الكحه الجافه او الانتي تصف اللي هي الدكسترو ميثورفان هيدروبروميد 10 مللي جرام، ده علشان يعالج الاعراض اللي قلنا عليها. ما ناخدش حقنه البرد، ما ناخدش مضادات حيويه الا لو في داعي ان احنا ناخد مضاد حيوي ومناعه ضعيفه، ولازم يكون مده معينه ويكون تحت اشراف طبي او صيدلي علشان يقول لك الجرعه صحيحه وازاي تستخدمه للغرض بتاعه. ما ناخدش مضاد حيوي خطا. كمان لو عندك مقاومه منه او عندك حساسيه من بعض المضادات الحيويه علشان ما يحصلش حساسيه. دي كل ما يتعلق بازاي نقوي مناعتنا، ازاي نحمي من دور الانفلونزا او الاعراض اللي بتيجي. تالت حاجه نحاول ناخد المصل لو في امكانيه علشان بعض الفئات بتبقى اكثر عرضه، علشان نحميهم ونحمي الناس اللي معاهم. اتمنى ان اكون قدرت ان احنا نوفر دواء فيه 4 مواد فعاله تؤدي الغرض، كمان تكون في متناول يد. الشريط ب 13 جنيه. شيروا الفيديو علشان الكل يستفيد والفرق عمر. دمتم يا رب بصحه وعافيه. شكرا جدا ليكم.